هذا الشخص قدر يهكر نظام لعبة فري فاير ويحصل على اندر الاكواد اللي جميع اللاعبين يتمنون ان يحصلوا عليها. وهلا والله يا اخوان، كيفكم؟ شو اخباركم؟ مثل ما شفتوا بالعنوان وبداية الفيديو، هذا الشخص سرب اخطر الاكواد اللي ممكن تشوفها بلعبة فري فاير ووزعها على جميع اللاعبين مجانا. وباليوم الفيديو يا اصدقائي راح نجرب هدول الاكواد عندي بالحساب وراح اشوف على شو راح احصل منهم. ولكن قبل بداية الفيديو اتمنى انك تحط like وتشترك بالقناة اذا كنت جديد، واكتب تعليق حلو مثلك يا حلو. وايضا يا اصدقائي انا حاليا عامل مسابقة كبيرة على كمية من الجواهر، فاذا بدك تشارك بالمسابقة ما عليك انك بس تنشر فيديو لثلاث اشخاص وتكتب تم بالتعليقات، وحظ موفق. فتمام يا اصدقائي، خلينا نكتب الاكواد هلا اللي هو كتبها. فخلينا نبلش باول كود هو كان كاتبه، وهو كان 9 W U F. okay، ال F لازم تكون كبيرة كمان، وبعدها H G K L 8 8 و لا B 5. okay، خلينا نعمل تأكيد بس نتأكد ان الكود مزبوط. okay مزبوط، خلينا نعمل تأكيد. والله خلينا ندخل الكود اللي بعده يا اصدقائي، واللي هو كمان شو بس شو كان؟ okay، 9 9 5 S A F F H G G H okay P R S و7 7 و U H F. لا، لازم يكون احرف كبيرة. okay تمام، والله خلينا كمان ندخل اخر كود كان موجود. ف Q O 7 7 لا لا، لازم F F R بعدين Q K R A وبعد أصدقائي 2 5 و 5 لا S D. وتمام يا اصدقائي، هلا بعد ما حطينا الاكواد خلينا نطلع من اللعبة ونرجع ندخل ونشوف شو راح يطلع لنا. اول شيء عندنا هذا اصدقائي دخلنا لمكان استبدال الاكواد وبدنا طيب نعمل له equip. والله نشوف على السريع يا اخوان كودين ورقصة. أيوه. وسلاح نعمل له equip كمان نشوفه شو هاد. okay ما علينا اصدقائي، المهم انه مثل ما شفتوا هذول الاغراض اللي كانوا موجودين بالاكواد. فبس هون وصلنا الفيديو اصدقائي، اتمنى اذا عجبكم حطوا like وباشتركوا بالقناة، خلينا نوصل في الفيديو مليون like يا اصدقائي. فا okay اصدقائي، هي بس نهاية الفيديو، اتمنى اذا عجبكم مثل ما اشتركوا بالقناة، واهم شي انكم تشاركوا بالمسابقة لانه المسابقة مرة سهلة وما فيها شي صعب، بس انك تنشر فيديو لثلاث اشخاص، وكمان لازم يحطوا like للفيديو طبعا شي مهم، وبس انك تكتب تم بالتعليقات، ولا اسحبها شوي طبعا ببين عندي اذا كنت ناشر فيديو ولا لا، لا تغش. okay فيلا بس، مع السلامة.